وحيد خليلوزيتش قال في واحد التصريح في تويتر: بلاصة ما نكون في قطر فانا في باريس تحت المطر. حمد الله انك خارج المونديال تحت المطر، لو انك في المونديال كنتي غتكون في بلاصة اخرى، لانك ما غتقدرش تحقق اللي حققه وليد الركراكي. بالعناد ديالك بينتي لينا بانك اناني، وماشي الهدف ديالك انك تفرح 40 مليون مغربي، كان الهدف ديالك هو فرض الوجود، والدليل هو انك كنتي متعنت مع النجوم ديال المغرب بحال زياش وفحال المزراوي. وفي نظرك واش كاين شي مدرب عاقل يفرط في هاد الجوج نجوم؟ واللي فاجئني اكثر هو واحد الاعلام في الدول المجاورة كيتكلم على ان المغرب ناكر للجميل، وبان وحيد خليلوزيتش وصلنا للمونديال. لا خويا، وحيد خليلوزيتش ما وصلناش للمونديال، الدراري وبالقتاليه ديالهم باش وصلنا للمونديال. وشكون هو المدرب؟ المدرب هو التكتيك، هو الحكمة.